هو بيقول لي 150. هو قدامي اهو. هجيب لك ايه؟ أعزائي مشاهدي موقع وتلفزيون وجه مصر، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في تقرير جديد من محافظة القليوبية. احنا النهاردة في من على أشهر فراشات الأسماك اللي موجودة في مدينة بنها محافظة القليوبية. طبعا احنا في ميدان سعد زغلول، أشهر ميادين مدينة بنها، أول شارع السوق، من أشهر فرشة سمك موجودة عندنا في محافظة القليوبية، وخاصة مدينة بنها عاصمة محافظة القليوبية. الأسماك هنا أشكال وألوان. حالة من الجدل على السوشيال ميديا عملها شباب اسكندرية اللي جم من اسكندرية واستوطنوا القليوبية، وبيجيبوا الأسماك من كل الأماكن المتعارف عليها، أماكن الصيد بتيجي طازة ليد المستهلك. طبعا الناس بتقبل عليهم لأنهم بيجيبوا المنتج الطازة والمنتج الأجود الجميل، وفي نفس الوقت المنتج اللي هو في متناول الجميع في سعره. أسعارهم بتكون أقل دائما من أسعار المحلات والأسعار المتعارف عليها. طبعا الكل بيسيب المحلات داخل الأسواق وبيجي على الفرشة المشهورة اللي موجودة في صدر شارع السوق في أوله على إيدك الشمال وانت داخل. طبعا دي من أشهر الفراشات المعروفة اللي موجودة عندنا في مدينة بنها. طبعا زي ما حضراتكم شايفين اللي فيه انواع كتير من الاسماك، الجمبري الفيليه، البلطي، الصبيط، البوري، الكابوريا، المكرونه السويسي، كل الانواع موجوده زي ما حضراتكم شايفين، وحاله من الاقبال برغم ان احنا بنبتعد عن عيد الاضحى ايام بسيطه، لان الاقبال على السمك لا زال موجود. اصبر بس علي. بص العربيه واقفه فين؟ انا واقف هنا من بدري. كيلو العربيه واقفه ماشي كويس على الكوره. طب انا لازم حته زي ما تيجي. طبعا احنا مش عارفين نتكلم معاهم عشان خاطر الزحمه، لكن دلوقتي هنعرف الاسعار. لسه هاخد كذا حاجه مش حاجه واحده. معلش حاجه لسه هاخد كذا حاجه مش حاجه واحده. طيب حطوا هات توزنوا ماشي. عايزه بقى هنا ايه حضرتك؟ طبعا زي ما حضراتكم شايفين حالة من الإقبال قبل عيد الأضحى. الممكن دي شوفها قد ايه؟ جمبري كده كيلو ونص يا استاذ. جمبريه ولا جمبري؟ طبعا خلاص من فوق معلش. عايز حاجه تاني؟ البولت اللي بينقيه ده بقى 105 ده مدام عامله 105. مش مكمله كام؟ 800 جرام. اجيب لك يا فندم. ايه يابا؟ حبيبي ايه؟ طبعا دول شباب من اسكندريه. الراجل مش هاخد كيلو ونص دوت. خده ومشي. ولا ده في ايه ده؟ الكوره ده ربع تعمير. اهو الراجل اللي ورا ده. انت في حاجه فين ده؟ انا هديهولك تاني مره اديهولك مش تاني بقى. طب روح والله العظيم مسالك عنه وكده حروف. طيب هات النص بقى يلا بقى. سابه هنا. طبعا حالة من الزحام، احنا مش عارفين نعرف الاسعار. قبل الجمبري ما يخلص بكام يا غالي؟ 150 يا باشا. 150 اخر شويه يلا، واللي يلحق يلحق. خلص. واللي يلحق يلحق واللي يلحق يعني الجمبري خلص. الجمبري 150. الجمبري طبعا. بكره تاني. الجمبري خلص. انت زبونهم يا باشا بقالك كام سنه؟ زبونهم بقالك كام سنه؟ انا من قبل ما اسافر من حوالي 5 سنين. 5 سنين على نفس الفرش. نفس الفرش هنا كانوا بيقعدوا جوه سنه وطلعوا قدام.
الفرشه هنا والثاني كان جنبكم هنا وكان بيتكلم معاكم زمان. بتمتاز بايه الفرشه دي؟ ما اعرفش والله، بس هو يعني هم ناس 100 100 وجايين يسترزقوا، ربنا يوسع فيهم بس. طبعا الناس كلها بتشكر فيهم. قلت هجيب لك قدام كده انت ليك 40 صح؟ هسحب واجيب لك الفلوس دلوقتي. خلي معاك الجمبري ب 150 وخلص زي ما حضرتك شايف. عندك عشان بس انا هسحب الفلوس واجيب لك دلوقتي هنا بس كده. ماشي 180. الصبيط ب 180. حبيب قلبي عايز بايه؟ ساعات في اللي انت عايزاه. كيلو يابا. الصبيط ب 180، جمبري ب 150. طب يا الجمبري انت قلت عليه الكابوريا ب 50. الكابوريا ب 50. اللي عايز صبيط تمام. بس ايه الجمبري؟ يقول لي بقى الصبيط ب 180. 180 سوبر. لا والفيليه عامله 130. فيليه ب 130. والكابوريا ب 50 زي ما احنا قلنا. الكابوريا ب 50 تمام. تساوي 70. المكرونه السويسي تاني مره ولا ايه؟ تمام. طب دول 225. البوري 200 عامل 60. البوري عامل 60. البوري 60. بكره تجيب لي 25 طيب علي؟ بكره تجيب لي 25. البوري ب 60. 250. البولتي عامل كام؟ عامل 40. عجيبه اسمه بولتي عجيبه. بولتي عجيبه. ايه ده مطروح ولا ايه؟ لا عجيبه مطروح. عامل 40. السردين عامل معانا كام؟ السردين 35. يعني 150. السردين 35 السردين. لسه في سمكتين جداد هنعرف اسعارهم. اللهم تمام ماشي حاضر. يا ربيع حضرتك قد ايه قبل 130 قلت كام 225 ان شاء الله. السمكتين الجداد عايزين نعرف اسعارهم. دي كام؟ دي 60. اسمها ايه؟ قلت لك شيف ساعات بيقول دنيس. ساعات شبش بيقولوا دنيس. ودي الجمل. دي جمل. عامل كام سعر الجمل؟ الجمل 50. ده كيلو وزدان. الله ينور يا غالي، شلت وش بس. قول الكيلو يلا. تمام. دي كلها اسعار الاسماك زي ما حضراتكم شفتم. بداية من الجمل للسردين للبولتي لسمكة اللي بيقول عليها دي اللي شبه الدنيس، الفيليه، الكابوريا، كل الأسعار تعتبر في المتناول. الأسماك كلها بتيجي من أماكن الصيد مباشرة للمستهلك للبيع على طول. 70. طبعا احنا منتظرين نعرف الأماكن. هو ده بتاعي ولا بتاع مين؟ أماكن الصيد بتيجي من الأماكن الخاصة بالصيد على المستهلك للبيع مباشرة. أماكن الصيد كيلو فيه. أماكن الصيد يا غالي منين؟ اماكن الصيد اسكندريه، وفي اماكن السهر برضه بتاعت عمرو دياب. لكن سمك كنتوا من أماكن السهر ولا من أماكن الصيد؟ كيلو. الاثنين صغيرين. لا الاثنين صغيرين يطلعوا برضه اكتر من كيلو. يطلعوا ممكن كيلو 800. إيه قصة اسكندرية؟ حرب. كل الأسماك من اسكندرية؟ ان شاء الله. كل الأسماك من اسكندرية، وأنتوا من اسكندرية؟ ده اساسي. تمام. عندنا من اسكندريه من بورسعيد. طبعا زي ما انتم شايفين اعزائي المشاهدين، الاسماك كلها من الاماكن الصيد الاسكندريه زي ما انتم عارفين. هم بيقولوا كده، هم شباب من اسكندريه، شباب جه من اسكندريه عشان خاطر يستوطن مدينه بنها في محافظه القليوبيه. عملوا وكدوا وكفحوا لغايه ما بقوا من اشهر الفراشات اللي موجوده لبيع الاسماك في سوق بنها. الناس بتسيب المحلات في الداخل وبتشتري منهم نتيجه جوده المنتج ورخص الاسعار عندهم. زي ما بيقولوا، زي ما الناس بتقبل عليهم، ان منتجهم دايما طازه وفي متناول ايد الجميع. أعزائي مشاهدي موقع تلفزيون وجه مصر، كنتم معنا في التقرير من محافظة القليوبية لمعرفة أسعار الأسماك قبل أيام من عيد الأضحى. دمتم لنا ودام لقائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.